Alors, من بعد ما كندير le tableau d'exploitation différentielle, je dois calculer ce qu'on appelle le seuil de rentabilité ou là le chiffre d'affaires critique. شنو هو le chiffre d'affaires critique ولا شنو هو le seuil de rentabilité؟ هذا مهم لأي entreprise خصها تحسب ولا خصها déterminer هذا le seuil de rentabilité. علاش؟ باسكو كيعطيها واحد الفكره ديال شنو هي الفتره اللي لونتربريز كتبدا تربح فيها ولا شنو هو لو نيفو ديال الشيفر دافير اللي من ابارتير من هذا النيفو كنرياليزي دي بينيفيس كنبدا كنربح. الوغ لو سو دو رونتابيليتي بالدارجه اللي تنقولوا حنايا هو راس المال. سي بون راس المال ولا سكون ابل لو فون دو رولمون، يعني هو اللي بديت انا خدمت به في بدايه العام واللي رجعت فلوسي. الوغ سو دو رونتابيليتي هو اللي كنقولوا انا حنايا كنقولوا رجعت فلوسي. دونك اللي جاي من بعد الفلوس اللي غتكون جايه من بعد كلها دي بينيفيس. دونك كيفاش كنحسب لو سي دو رونتابيليتي؟ هو الشيفر دافير موان بيان سور كنحسب اول حاجه خصها تكون عندي لا مارج سور كو فاريابل. قلناها قبيله، قلنا لا مارج سور كو فاريابل هي الشيفر دافير موان توتال دي شارج فاريابل، يعني موان كو فاريابل. دونك لو سي دو رونتابيليتي هذه هي لا فورمول ديالو. جو في l'encadrer. Seuil de rentabilité égale coût fixe sur le taux de la marge sur coût variable, ou seuil de rentabilité égale coût fixe fois chiffre d'affaires sur la marge sur coût variable. أسهل فورمول هي هذه. alors غادي نكادريها باش تبان مزيان. alors أسهل فورمول هي هذه coût fixe sur le taux de la marge sur coût fixe sur le taux de la marge sur coût variable. Je répète, seuil de rentabilité qui يساوي le coût fixe مقسوم على le taux de marge sur coût variable. Le taux de marge sur coût variable كيما وريتكم قبيله ان اكزومبل. لو طو د مارج مثلا عندنا هنايا هو باغ اكزومبل، هنا عندنا لو طو د مارج هو 70%. الوغ 70% 30%. لو طو د مارج هو 30%. دونك اشنو باش نحسب السي دو رونتابيليتي؟ قلنا هو لو كو فيكس. الوغ نرجعوا لا فورمول. قلنا هو لو كو فيكس مقسوم على طو د لا مارج. دونك لو كو فيكس عندنا هنايا باغ اكزومبل هو 960 ألف درهم مقسوم على 30%. دونك ملي كنطبق هاد لا فورمول جوبتيان سكون ابل لو سوي دو رونتابيليتي ولا سكون ابل لو شيفر دافير كريتيك. الوغ اشنو كيعني ليا هاد لو سوي دو رونتابيليتي؟ قلت لكم هو لو نيفو اللي كنبدا به انا تنربح. الوغ il s'agit du niveau du chiffre d'affaires pour lequel le résultat est nul. يعني ملي كنرياليزي انا هذاك الشيفر دافير ولا هاد السوي دو رونتابيليتي الريزولتا عندي كتكون نول، يعني انا ما رابح ما خاسر، يعني رجعت فلوسي. C'est donc la valeur minimale du chiffre d'affaires à partir de laquelle l'exploitation devient rentable. يعني هذا هو المينيموم اللي خص يكون عندي باش نبدا انني نربح. دونك ابري كنحسب سكون ابل لو بوين مور ولا لا دات دو رياليزاسيون دو سوي دو رونتابيليتي. الوغ لي اهم حاجه في هاد السوي دو رونتابيليتي خصنا نعرف لا دات امتى انايا كنرياليزي هاد لو سوي دو رونتابيليتي. لنفرض مثلا اونتربريز كترياليزي سوي دو رونتابيليتي في لو موا 3 لو موا مارس. يعني في لو موا مارس كتدخل فلوسها، يعني لو موا دافريل ماي جوان جويي سبتمبر اوت اتسيتيرا حتى لديسمبر كل شيء ارباح. ولكن لنفرض اونتربريز ما كترياليزي سوي دو رونتابيليتي حتى لو موا دوكتوبر حتى شهر 10، يعني ما كترجع فلوسها حتى شهر 10، يعني غتربح غير في شهر 11 وشهر 12، عندها غير شهرين ديال الربح. دونك tant que le seuil de rentabilité est réalisé plus tôt، يعني كتغيليزا بكري شويه ما لونتربريز كتربح اكثر. دونك لو بوين مور ou bien la date de réalisation seuil de rentabilité هو seuil de rentabilité. alors قلنا هو le seuil de je vais encadrer seuil de rentabilité fois 360 divisé par le chiffre d'affaires de la période, où le point mort ou seuil de rentabilité fois le nombre de mois du travail pendant l'année sur chiffre d'affaires. Grosso modo كيفاش كنحسب point mort؟ كنشد seuil de rentabilité اللي حسبت هنايا هذا لو seuil de rentabilité تنشدو تنضربو. alors اسهل فورمول هي لو نومبر دو موا. كنشد seuil de rentabilité هذه. alors غادي نركز على هذه سورتو في الامتحان نركز على هذه.
point mort égale seuil de rentabilité fois le nombre de mois du travail pendant l'année divisé par le chiffre d'affaires. Donc, avec ce seuil de rentabilité, quand on le nombre de mois du travail, كاين des entreprises اللي تيخدموا مثلا 12 شهر كامل. alors غادي نضرب هنا في 12 شهر مقسومه على الشيفر دافير وغنقسم على الشيفر دافير. وكاين des entreprises اللي كياخذوا ان موا دو كونجي. dans ce cas غادي نضرب في 11 ونقسم على الشيفر دافير. دونك هذا كل ما يتعلق بلو سوي دو رونتابيليتي اي لو بوين مور. اهم حاجه عندي هنايا هو كيفاش نحسب لو سوي دو رونتابيليتي. قلنا هو الكو فيكس كنقسمو على طو د لا مارج. ملي كنغيليزي هذاك السوي دو رونتابيليتي خصني نحسب لا دات ديالو امتى انايا جي رياليزي لا دات دو رياليزاسيون دو سوي دو رونتابيليتي. قلنا هو السوي دو رونتابيليتي كنضربو في لو نومبر دو موا دو ترافاي مقسومه على شيفر دافير.